السلام عليكم، تحية طيبة اخواني اخواتي، اتمنى لكم الصحة والعافية. انا الدكتور رائد درويش، اختصاص طب وجراحة الانف والاذن والحنجرة. التهاب الجيوب الانفية ممكن يسبب سعال، ونوبات السعال هذا يطول فترة طويلة، ومثلا المريض ياخذ علاج وما يصير زين. طبعا هذا ناتج من احنا نسميه التنقيط، اللي هو يجي من الجيوب الانفية، التنقيط خلف الانف او الى البلعوم. طبعا هذا الجيوب الانفية يصير مع مرور الوقت راح ما تستجيب للعلاج، او علاج غير صحيح، او المريض ما مشخص زين، فيصير عنده افرازات تنزل للخلف وبدون ما يحس، او ما منتبه لها، فتشوف المريض يصير عنده سعال. الافضل انه يتعالج الجيوب الانفيه بعلاج مضبوط. وشكرا.